السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باهي شباب، عندنا الجهاز ال beIN Sport كيف ما تراو نتاع قهوة. عندي client كل مرة يخدم له مريقل، يعدي له période ويعكس له ولا يقص، ما عادش يخدم له. المهم قلت له جيبو خلينا نعدوا له تحديث، بالرغم عديت له تحديث ما عندوش برشا. باش نجربوا مع بعضنا تو الطريقة كيفاش نجم تعدي تحديث الجهاز ال beIN. سهلة ومعروفة والناس الكل تعرفها. تنحي الضوء على ال transfo نتاعو كيف ما تراو، نعاودو نديمارو. اش تعمل في ال commande؟ تنزل back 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 back، دوب ما تريد الضوء هاك، دوب ما تشعل اوك، back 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 ورا بعض 3 4 مرات، 5 مرات، قد ما تقدر. بعد تحط 2 4 8 5، 2 4 8 5، c'est bon. هاك بدا يعدي في التحديث نتاعو كيف ما تراو. يكمل التحديث نتاعو بطبيعته، هاك باش يبدا يهبط هو التحديث. ان شاء الله تولي كل شيء مريقل وما عندكمش فيه حتى مشكل. هذا ديما كيما تراو هاك بدا يعدي في التحديث نتاعو. ديما حاول ديما باش تعدي تحديث، كي يبدا الجهاز juste مريقل وانت تحب تتبع تواكب التحديث، خليه على ال beIN المحلولة الأولى ولا ال beIN الإخبارية، يبدا signal ها مريقل. مرحبا بالناس الكل ونكملوا الفيديو مع بعضنا إن شاء الله، نوقفوا عليه شوي. باهي، وصلت تو شباب 57 58. باهي، باش تبدا تو تزرب التحديث كيف ما تراو. سهلة. أول ما يجيك ال récepteur تطفي، تنحي عليه، تحط تحضر له خيوط ودنيته الكل في التلفزة، طفي عليه الضوء، تعاود démarrer. أول ما تعطيك اللمبوبة الحمراء لهنا في ال récepteur، أول ما تعطيك اللمبوبة الحمراء، سامحوني جاني تليفون. تقص عليه، اول ما تقص على ال récepteur الضوء، عاود démarrer، تشعل لك انبوبه حمراء. تنزل في ال commande كلمة back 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 ورا بعضه، لا إله إلا الله، كلمة back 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 ورا بعضه، وبعد تحط ورا بعضه أربع خمسة مرات، 2 4 8 5، 2 4 8 5، هيك تعودهم ورا بعضهم لين يختفي لك التحديث. هاي نكملوا مع بعضنا حتى اليوفة التحديث ونشوفوا الجهاز est-ce que رجع لنا قنواتنا ولا لا. déjà هاكا بدا تو باش يبدا يديماري كيف ما حكينا، هاكا باش يبدا يجيب التحديث ورا بعض، خاطر c'est bon اللي بيه الفايدة الكل جابه. ان شاء الله يكون فيديو مفيد للناس الكل، وما تنساش تبارتاجي مع صحابك، خلي تستفاد الناس الكل كما تعلمنا. سبحان الله، نوصلوا المعلومة للناس الكل. باش يعاود يديماري الجهاز. يبقى شوي بطبيعته، هاكا 100% كتب، باش يعاود يديماري كيف ما تراو. باش ما نحاولش نطول الفيديو، تو وصلت 3 دقايق، خليه يديماري ونرجعو لكم. باهي، تو حط لك يرجى الانتظار لجلب العالم بين يديك. نستنى كيف ما تراو هكاكا، تو قاعد يقرا في ال mise à jour نتاعو. نستنى شوي. انا حاطه بال câble RCA، خفت لا يطلع فيه مشكلة من ال câble ال HD، حطيت بال RCA نجرب. هنشوفو تراه توا en principe تو باش يديماري. كان هكا يولو نعدلو قنوات ونركحوا له دنيتو باذن الله يهز اموره واضحه. نستنوا شوي. باهي، هكا تو باش نحضروا له قنوات ويبدا باذن الله اموره واضحه. السلام عليكم. باي. السلام عليكم شباب، سامحوني قصيت الفيديو خاطر جاني تليفون لازمني نخرج باش باهي، كيما تراو هاكا رجع يخدم en principe مريقل. زيد نخرجوا بال exit exit exit، نحط له نعم، نخرجوا ننزلوا OK. En principe رجعوا كل شيء مريقل كيف ما تراو. مرحبا بالناس الكل، السلام عليكم.